السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي تشوفوا درس ديال المقاومة الكهربائية وقانون أوم. Donc la résistance électrique et la loi d'Ohm. Donc c'est quoi la résistance électrique et comment on déduire et on applique la loi d'Ohm. Donc أول حاجة غادي نشوفوا un rappel. Donc le courant électrique continu symbolisé par DC ou égal. Et le courant électrique alternatif symbolisé par AC ou ce symbole courant électrique continu كنسامبوليزيوه ب DC direct current ولا كنسامبوليزيوه بهذا الرمز هذا فاش كنلقاو هذا الرمز في واحد لو جينيراتور كنعرفو بأنه ديال لو كورون كونتيني، التيار المستمر. لو كورون التيرناتيف هو التيار المتناوب، اما كنديرو له AC alternative current ولا كنديرو له بحال هذا الرمز هكا. بعض الأحيان كنلقاو غير هذا الرمز هذا على شكل متموج alternative. Le sens du courant électrique donc est de pôle positif vers le pôle négatif du générateur. حنا من قبل شفنا في السنة الأولى عندنا لي سامبول نورماليزي بالنسبة للجينيراتور، يعني المولد كنسامبوليزيوه بحال هكذا. بالنسبة لا لامب on la symbolise comme ça. Par exemple l'interrupteur قطع التيار كنسامبوليزيوه بحال هذا الرمز هذا الى غير ذلك. اذا عندنا مجموعه ديال لي سامبول. دونك كي ديليفر لو كورون الكتريك سي لو جينيراتور، مولد هو اللي كيعطينا التيار الكهربائي، ينتج التيار الكهربائي. اذا بالنسبه لنا التيار الكهربائي عنده واحد المنحى معين، عنده واحد لو سونس اي توجور دو بول بوزيتيف فيغ لو بول نيجاتيف. اذا هو كيتجه دائما من القطب الموجب نحو القطب السالب فاش كتكون عندنا دارة كهربائية. إذا إلا شفنا هنا مثلا هذه بطارية ولا مولد، دونك ان بيل كنسامبوليزيوه بحال هاد لو سامبول. دونك ان جينيراتور، هادي اون لامب اي سا سي ان انتربتور. إذا بالنسبة لينا هادشي اللي خصنا نعرفو بالنسبة لهاد الدرس. بور شاك كورون إلكتريك اسوسيي اون انتونسيتي دو كورون اي اون طونسيون. إذا بالنسبة لأي تيار كهربائي عنده واحد الشدة وعنده توتر. الشدة ديال التيار الكهربائي l'intensité du courant électrique on le symbolise par I. Le symbole ديال l'intensité du courant هو I. Mesuré avec l'ampèremètre monté inséré dans le circuit électrique. إذا l'ampèremètre هو الجهاز اللي كنقيسو به شدة التيار الكهربائي وكيتمونطا اون سيري، يعني على التوالي في دارة كهربائية. l'unité ديالو هي l'ambère A. إذا l'ambère هي l'unité de courant électrique اللي الرمز ديالو I، وكنقيسوه بواسطة جهاز الأمبيرمتر اللي كيتركب على التوالي اون سيري. La tension électrique est symbolisée par U, mesurée avec un voltmètre monté en parallèle. الآن الفولتمتر اللي كنقيسو به التوتر الكهربائي يركب على التوازي. لانتونسيتي ديالو هي ولا l'unité هي الفولت. On la symbolise par V. Donc V c'est l'unité ولا le volt c'est l'unité de tension électrique. U هو le symbole de la tension électrique. Et on la mesure par un voltmètre monté en parallèle. Un conducteur ohmique est un dipôle. شنو معنى ديبول؟ يعني ثنائي قطب. هنا لو كونديكتور اوميك كنديرو له كنعطيو واحد الرمز بحال هكذا، واحد المستطيل وكنديرو ار، وكيكون عنده دو بول يعني نسميوه ديبول. اذا هادو كاملين كيتسماو ديبول. اذا حتى هذا ديبول. علاش؟ لان عنده جوج ديال لي بول. هذا كيتسمى ان ديبول بولاريزي. علاش؟ لان عنده واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. هنا بالنسبه للمصباح لا لامب ما كيكونش عنده بوزيتيف ونيجاتيف، كيكونوا متشابهين سومبلابل. دونك هذا كيتسمى ديبول نون بولاريزي. هذا كذلك نون بولاريزي. حتى الكونديكتور اوميك هذا هو لو كونديكتور اوميك. اذا هو نون بولاريزي يعني ما عندوش ان بول نيجاتيف و بول بوزيتيف. دونك سي دو بول سون سومبلابل يعني متشابهين. كون لون تروف دون لا بليبار دي زاباراي الكتريك. إذا كنلقاوهم في بزاف ديال لي زاباراي الكتريك إلا كاركتيريزي بار اون غروندور فيزيك ابلي لا ريزيستونس الكتريك. اذا هذا الموصل الاومي، هذا الكونديكتور اوميك كيتميز بواحد المقدار فيزيائي كيتسمى لا ريزيستونس الكتريك دو سامبول ار. اذا هاد ار ديال لا ريزيستونس ماشي ديال الكونديكتور اوميك.
دونك لا ريزيستونس ار سون انتنسيتي ولا سون يونيتي هي الاوم، لو سامبول اوميغا. اذا حتى هذا جهاز ديال الاوم متر ولا جهاز ملتيمتر، هو اللي عن طريقه كنقيسو جهاز المقاومه الكهربائيه. دونك لو كونديكتور اوميك شنو هو الدور ديالو في الدائره الكهربائيه؟ دونك permet de diminuer l'intensité de courant dans un circuit électrique. Son symbole normalisé est comme ça. اذا هذا هو اللي ça c'est le conducteur ohmique. اذا كيكون على هذا الشكل هذا، بحال واحد الشكل ديال واحد لو سيلندر، واحد الاسطوانه كيكون فيها واحد الحلقات ملونه. اذا هاد الالوان هادو، هاد لي كولور، اذا كنشوفوا بانهم سو سون دي كولور ديفيرون. اذا هاد لي كولور علاش كنديروا هاد لي كولور؟ دونك بور différencier les conducteurs ohmiques l'un des autres. Donc selon la résistance de chaque conducteur ohmique. إذا على حسب المقاومة ديال كل موصل أوميك كتكون عندنا واحد الألوان لحلقات ملونة. هاد الموصلات الأومية ولا هاد لي كوندكتور أوميك كنلقاوها في واحد اللوحات إلكترونية، مثلا هاد لو طابلو إلكترونيك كيكون في واحد الجهاز كهربائي وكيكون عندنا بحال هكذا. اذا هنا عندنا كل جزء من الاجزاء ديال هذه البطاقه كيشتغل بواحد التيار كهربائي معين، ماشي كلهم كيشتغلوا بنفس التيار الكهربائي. اذا علاش كنركبوا هاد لي كونديكتور اوميك؟ دونك بور موديفيي او بور ديمينيي لانتونسيتي الكتريك، باش نقصوا من شده التيار الكهربائي، باش ما يتحرقناش هذا الجهاز هذا. اذا على حسب كل عنصر من العناصر ديال الدائره الكهربائيه كنركب وحدها إما واحد ولا عدة موصلات أمية لكي تخفض من شدة التيار الكهربائي، وبالتالي عدم إتلاف هذا الجهاز. إذا على حسب كل واحد شحال خصو في التيار الكهربائي الملائم له. هنا كذلك كنلاحظوا بأن كاين عدة موصلات أمية، دونك سوسون دي كونديكتور أوميك ولا كنسميوهم كذلك ريزيستور. إذا إما كنسميوهم كونديكتور أوميك بحال اللي شفتنا هنايا، يعني هو هذا كونديكتور اوميك، ولا كذلك كنسميوه ريزيستور. علاش؟ لانه كيتميز بواحد لا ريزيستانس. دونك هذا بالنسبه لهاد الموصلات الاوميه. اذا علاش قلنا كنركبوها وكتكون الحلقات ديالها الملونه مختلفه، لي كولور ديالهم ديفيرونت على حسب المقاومه ديال كل وحده. كيفاش كنديروا نعرفوا شنو هو المقاومه الملائمه اللي يمكن لينا نوضعو هنايا؟ اذا على حسب داكشي اللي غادي نشوفوه في لا لوا دوم. اذا اول حاجه غادي نشوفو هنايا، دونك pour déterminer la valeur de la résistance d'un conducteur ohmique on peut utiliser l'ohmmètre, le code des couleurs ou bien une loi appelée la loi d'Ohm. اذا باش يمكن لينا نعرفوا هاد المقاومه شحال القيمه ديالها، يمكننا نستعملوا واحد الجهاز اللي كيتسمى لومتر. لومتر هو بحال داك الجهاز المتعدد القياسات اللي قلنا قبيله، ولا لو كود دي كولور. اذا بالنسبه لهاد لي كولور كنشوفوا بان ثلاثه متقاربين وحده راه بعيده. هاد الثلاثه اللي متقاربين عندهم واحد التقنيه باش كيمكن لينا نعرفوا شحال القيمه ديال المقاومه ديالو. يمكن مثلا واحد الموصل او واحد الكونديكتور اوميك ما عندناش الجهاز باش نقيسوا المقاومه ديالو، كنستعملوا هاد الحلقات الملونه. بعض الاحيان ما كيكون عندنا لا جهاز وما كيكونوش هاد الالوان باينين، كنستعملوا طريقه واحده اخرى اللي كتسمى لا لوا دوم. اذا غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون غادي نخلي لكم واحد لو ليان اللي فيه الشرح ديال المقاومه الكهربائيه بالنسبه للاولى اعدادي، اللي بغى يتذكر داكشي ديال المقاومه الكهربائيه يمشي يشوف. دابا غادي نشوفوا لا لوا دومس. دونك سي كوا لا لوا؟ دونك اول حاجه نشوف واحد ليكسبيريونس اون رياليز لو مونتاج سي دوسو. اذا هذا لو مونتاج هذا اللي عندنا هنا في الاسفل، اذا كون قلنا هذا هو الجهاز اللي هو لو جينيراتور يعني المولد. هنايا غادي نديرو المقاومه الكهربائيه، المقاومه لا ريزيستانس الكتريك ولا الكونديكتور اوميك. بحال بعض المرات هذا الكونديكتور اوميك كنسميوها ريزيستانس الكتريك. علاش؟ لانه كيتميز فقط بلا ريزيستانس. اذا شنو هو الدور ديالو؟ هو المقاومه الكهربائيه. اذا هذا مقاومه كهربائيه. دونك comportant en série يعني في على التوالي un générateur de tension continue réglable, un conducteur ohmique de résistance R égale à 100 ohms et un ampèremètre. اذا هنا على التوالي فوقاش كنقولوا واحد الدائره مركبه على التوالي؟ فاش كتكون من حلقه واحده. يعني هنايا كنشوفوا واحد الدائره واحده ماشي جوج دائرات. الا اعتبرنا هذه راه دائره وهذه نعتبروها دائره اخرى، لكن حنايا دابا اعتبرنا هذا الموصل اومي ار واعتبرنا واحد لانتيغربتور، اعتبرنا كذلك واحد لو جينيراتور.
واعتبرنا كذلك هنا بلاتي نقول لكم علاش درنا هاد السهم. دونك هذا امبيرمتر. الامبيرمتر كذلك كنمثلوه بحال المصباح، هي فقط هنايا كنكتبو يعني امبيرمتر. ثم انه حتى هو كيكون عنده قطبين موجب وسالب، دونك دو بول. هاد لو بول نيجاتيف كيكون مرتبط مع النيجاتيف ديال لو بول نيجاتيف دو جينيراتور، et le pôle positif du générateur est lié au pôle positif de l'ampèremètre. إذا هنا نديرو بلس وهنا نديرو موان. علاش درنا هنا موان؟ لأن هنايا عندنا موان. لو أننا كان هذا بالعكس، كان مثلا هنا بلس وهنا موان، هنا نكتبو بلس وهنا نكتبو موان على حسب كيفاش مركب هذا الجهاز ديال الجينيراتور. دونك سو جينيراتور ديليفر ان كورون الكتريك، اذا كيعطينا واحد لو كورون الكتريك اللي كيتجه من الموجب نحو السالب، دونك de positif vers le négatif, donc de pôle positif vers le négatif. R égale à 100 donc R égale à 100 ohms. إذا هذا كيساوي لنا 100 أوم. القيمة ديال المقاومة هذا كتساوي لنا 100 أوم. علاش درنا هاد التركيب؟ باش نعرفو نحددو لا لوا دوم. كيفاش عرفنا لا لوا دوم؟ دونك بلاصون ان فولتمتر او بورن دو كونديكتور اوميك. التركيب على التوازي شنو كنديرو؟ كناخدو جوج ديال الأسلاك وكنركبهم بين المربطين ديال هاد الجهاز هذا اللي هو لا ريزيستونس الكتريك. الا خدينا واحد لو فولتمتر كنديروه بجوج ديال الاسلاك وكنكتبوه هنا في. كذلك حتى هنايا نديرو موان، لان هنايا كاينه موان، اذا غادي نديروها موان، وهنا بليس غادي نديرو لها بليس. بالنسبه لهاد الاجهزه لومبيرمتر جامي مونتي اون باراليل، le voltmètre jamais monté en série, toujours le voltmètre en parallèle et l'ampèremètre en série. دائما كيتركب هذا اللي هو الامبيرمتر دائما على التوالي، وهذا الجهاز الفولتمتر كيتركب على التوازي. ما يمكنناش نركبوا هذا الجهاز هنايا مثلا على التوالي، ما يمكنناش هذا الجهاز نركبوه على التوازي مع هذا ولا على التوازي مع هذا، لا. اذا هذا كيتركب على التوالي مع الاجهزه الاخرى. الان شنو قالوا لنا هنايا؟ فيرمون لو سيركوي الكتريك، يعني غادي نفيرميو هذه et augmentant progressivement la tension du générateur. إذا حنايا شنو قلنا هنا؟ un générateur de tension continue réglable. شنو معنى réglable؟ يعني يمكن لينا نتحكموا في التوتر ديالو. مثلا في الاول غيعطينا جوج ديال الفولت، من بعد نزيدو فيه يعطينا 4 الفولت، من بعد يعطينا 6 فولت مثلا الى غير ذلك. اذا يمكن لينا نزيدو من الفولتاج دو سو جينيراتور. Augmentons progressivement la tension du générateur et dans chaque cas, nous mesurons l'intensité du courant traversant le circuit et la tension entre le borne du conducteur ohmique. يعني فاش غادي نغيروا التوتر هنايا غادي يتغير لنا شدة التيار الكهربائي، إذا غادي يقيس لنا هذا واحد الشدة ديال التيار الكهربائي، وجهاز الفولتمتر غيقيس لنا التوتر الكهربائي بين مربطي هاد الموصل الأومي. هاد الجهاز ديال الفولتمتر غادي نشوفوا بان فاش كنركبوا هاد الدائره الكهربائيه كيعطينا التوتر الكهربائي اللي كيقيس لنا هاد الجهاز الفولتمتر هو نفس التوتر اللي كيعطيه لنا هاد المولد. اذا هذا يمكن لنا ما نستعملوش هاد الفولتمتر، فقط نعرفوا من طريق هاد الجهاز ديال الفولتمتر شنو غادي يعطينا. اذا غادي نشوفوا التجربه. هنايا خدينا واحد الجهاز اللي هو الموصل الاومي، دونك لو كونديكتور اوميك، من بعد غادي نركبوه على التوالي في هاد الدارة الكهربائية، نركبوه على التوالي مع جهاز الاومتر. هنا ما غاديش نستعملوه كاومتر، هذا ملتيمتر، لكن غادي نديروه باش لقياس التيار الكهربائي، وقلنا كنقيسو التيار بواسطة جهاز الامبيرمتر. اذا نستعملوه كامبيرمتر. لاحظوا انه ريغل لنا هنايا العيار بحيث يشير الى اذا هنا اومتر، إذا نركبو على التوالي مع جهاز الأمبيرمتر وسوف يعطينا، لاحظوا أنه كيعطينا 9.9، لكن هنايا لاحظوا بأن كاينة 2.1 فولت. إذا هنا باش يمكن له يقيد النتائج هنايا خصو يدير 2 فولت. إذا 2 فولت خصو يريقل لنا هنايا 2 فولت باش تعطينا واحد القياس اللي هو مضبوط. نعم، إذا 2 فولت، لاحظوا بأنه 2 فولت عطاتنا 9.5 ملي أمبير. إذا هذه بالملي أمبير، إذا 9.5 ملي أمبير. الآن غادي يغير لنا هذا. لاحظوا بأن هذا إذا كيف ما قلنا ان جينيراتور ريغلابل، يعني يمكن لينا نغيروه
نغيروا له التوتر ديالو كيعطينا. اذا نلاحظوا بانه كيعطينا هنا 18 اذا فاصلة 9 ملي امبير. لاحظوا هنايا كذلك غادي يولي عاوتاني يغير. اذا الا غيرنا هذا التوتر الكهربائي الى 6 فولت، هو غادي يغيرو ل 6 فولت. فاش كنغيروه ل 6 فولت لاحظوا بانه هنا 28، نعم 28 فاصلة شي حاجه. إذا نشوفوها يعطينا 28.1، نعم إذا 28.1 ملي أمبير. هنا غادي نغيروه كذلك إلى 8 فولت، وغادي نلاحظوا بأنه كيعطينا 37.9 يعني تقريبا 38. إذا هذه فقط تجربة باش يمكن لينا نعرفوا كيفاش كنديروا التجربة باش ناخدو. إذا 10 فولت لاحظوا أنه هي 47.2 ملي أمبير. دونك كيف ما قلنا هنايا دونك fermons le circuit, augmentons progressivement la tension du générateur et dans chaque cas, nous mesurons l'intensité de courant traversant le circuit et la tension entre les bornes du conducteur. إذا في كل مرة غادي نغيروا هذا التوتر الكهربائي غادي نشوفوا الشدة اللي غادي يعطينا هذا الأمبيرمتر والتوتر اللي غادي يعطينا هنايا. إذا إلا خدينا هنايا مثلا فاش كيكون عندنا صفر يعني أن هاد لا طونسيون مازال ما عطانا حتى شي تيار، التيار كذلك غادي يكون صفر. التوتر الكهربائي هو 2 فولت، كنلاحظوا بان شده التيار اللي كتعطينا هي 0.02 امبير. 4 فولت كتعطينا 0.04 امبير. 6 فولت غادي تعطينا 0.06 امبير. 8 فولت هي 0.08 امبير، و 10 فولت 0.1 امبير. اذا كنلاحظوا بان فاش كنغيروا التيار كيتغير التوتر. الا زدنا التيار الكهربائي كيتزاد، الا زدنا التوتر عفوا كيتزاد التوتر الكهربائي. يعني الان غادي نحسبوا بحال كيف ما شفنا في لو بوا اي لا ماس، غنشوفوا واحد لو رابور ولا واحد لوكاسيون يو سيغ اي اون فولت بار امبير. علاش؟ لان يو بالفولت و اي بالامبير، دونك يو سيغ اي. اذا غنقسموا التوتر على التيار 2 سور 0.02. هنايا ما يمكن ليناش نقسموا صفر على صفر لان صفر ما يمكنلاش تكون في المقام. إذا ما غاديش نستعملوا هاد الأولى، النتيجة الأولى، فقط غنبداو من النتيجة الثانية اللي هي 2 فولت على 0.02 أمبير. إذا إلا قسمنا جوج، نحدو هنايا، إلا قسمنا هنايا جوج على 0.02 بالآلة الحاسبة ولا حسب الآلة الحاسبة شنو غتعطينا؟ إلا بغينا نحيدو هاد جوج ديال الأصفار كنزيدو هنا جوج الأصفار، إذا غتعطينا 200 على 2. شحال هي 200 على 2؟ هي 100. إذا كتساوي لنا 100. إذا هنا غادي نكتبو كتساوي لنا 100 دونك فولت على الأمبير. 4 على 0.4. لاحظوا هنايا عندنا جوج على 0.02 عطاتنا 100. 4 على 0.04 إلا حسبناها غادي نلقاو كتساوي لنا 100. 6 على 0.06 كذلك غادي نلقاو بأن كتعطينا 100. 8 على 0.08 غادي نلقاو بأن كتعطينا 100. و10 على 0.1 غنلقاو بأن كتعطينا 100. إذا هنا بالنسبة لهاد النتائج التجريبية اللي عطاتنا كنلاحظوا بأن هنايا كنغيروا التوتر كيتغير لنا التيار، لكن هاد القيمة هادي U على I توتر على التيار دائما كتبقى ثابتة كتساوي لنا 100. Donc on constate que la valeur U sur I est égale à 100 volts sur ampère reste constante. Donc cette valeur représente la résistance. علاش قلنا elle représente la résistance؟ لاحظوا هنايا في التجربة فاش جينا نقوموا بالتجربة شنو قلنا؟ On prend un conducteur ohmique de résistance R égale à 100 ohms. إذا لاحظنا بأن التوتر على التيار فاش كنقسمو التوتر على التيار لا طونسيون سيغ لانتونسيتي دو كورون كنلقاو كتساوي لنا واحد القيمة اللي كتساوي لنا R. إذا هي لا ريزيستونس دو سو كونديكتور اوميك. اون بو إكريغ دونك R إيكال U سور I. هاد U سور I فاش حسبناها عطاتنا هي نفسها لا فالور دو R و U إيكال R فوا I. علاش منين جبنا هاد U إيكال R فوا I؟ من هادي. دونك الا بغينا نخليو U بوحدها هنايا وهاد اي نرجعوها لهنا، هاد اي كاينه في المقام فاش كترجع للطرف الاخر كتولي في، اذا كانت مقسومه غادي تولي فيها تولي لا مولتيبليكاسيون. دونك U إيكال R فوا